واش الدراري ça va، اموركم هانيه؟ كنا شفنا هنا شي دريات، شي مريولات، واحد القاصرات ناقصات وعقل، شفناهم شنو داروا لهاد المضعبل هذا، هاد الخامر هذا، فهمتي؟ هاد وجه البزوله، فهمتي؟ قالك حق الصوت الرجوله، تا كون كان صاحبي الصوت بالرجوله وكذا، كون كان الصوت معيار ديال الرجوله، راه هاد رحيم الشينوا صوتو هرب الملائكه، فهمتي؟ وتا وحده ما تزعطات فيه. ودابا باش نتفاهموا على واحد النقطة، انه النص في الدريات اللي تزعطوا في هاد 14 ولا ما شنو هو هاد وجه البزوله، كلهم دايرين بحال ماك، والنص الاخر تما دايرين بحال ماك، فهمتي ولا لا؟ شاري بوديزه ديال الماحيه ديال 5 يترو خازنه في السطح، شاريها في شعبان، فهمتي ولا لا؟ وكيمشي يصلي التراوح في رمضان، ولكن نهار العيد ديال رمضان راه غيصبح سكران، غيبدا عليها مع الصباح. راسي الا كان باك هذا اقول لامك يلاه نمشيو نقلبوا على خوتنا، راه كاينين، فهمتي؟ غيكون مزوج شي 7 العيالات ولا كل وحده في مدينة، فهمتي ولا لا؟ سير عمي حيد حتى الودنين ما عندكش اصاحبي، حتى الودنين ما عندوش، ورق لي موسطاجك بحال الربطه ديال الخرشف. يا مسينا على الله ودي، شو الوجه الكلب هذا؟ تخيل راه كيمشي اصاحبي يصلي التراوح، ولكن راه كيسالي كيمشي يقمر، خاصو ضروري يقمر، فهمتي ولا لا؟ ترى حولني كنقول ما عرفتش نشيفو اصاحبي، واش كاين الدراري هو ولا ماشي هو؟ والله حتى هو بالرب.